هذه الإحساء تعتبر هي البوابة تاع الربع الخالي. جينا نجربوا واحد الحاجة اسمها، قال كاين طريقة معينة باش يطبخوها، مش أي شخص يقدر يطبخوا هاد فيروس كورونا يواصل تمدده وتزداد رقعة انتشاره. كورونا، حرائق، فيضانات وحروب، تكنولوجيا. كما تلاحظوا الآن العالم راه يجري بسرعة البرق. الشيء المشترك الوحيد بين كل هذه الأحداث هو العقل. به نقدروا نتحكموا أو يكون لنا تأثير بما يجري حولنا. وإحنا نتحدثوا على العقل، خلونا نرجعوا شوية للخلف. هذه اللي أمامكم السعودية أيام زمان، وبالضبط في الدمام. كانت صحراء قاحلة، وفي فترة من الفترات مرت عليهم أزمة حادة واحتاجوا المال. ومن بعد الملك تاعهم قرر باش يفتح الباب لشركة أمريكية باش تستخرج بترول من هذه الصحراء. بنات قواعد ومنازل وجابت مهندسيها، وبعد 5 سنوات من العمل والدراسات قدروا يستخرجوا ويصدروا أول شحنة للبترول للخارج. ومن هنا كانت البداية. عام بعد عام السعودية أصبحت أكبر مصدر للبترول والغاز الطبيعي للعالم. ومش هذه برك، شركة أرامكو اللي ملكت المشروع أصبحت أغنى وأغلى شركة في العالم، وتفوقت حتى على شركة أبل. وبعد ما اكتشفنا المدينة المنورة ومكة والدمام في الفيديوهات السابقة، ماذا تخبئ لنا الشرقية من مفاجآت؟ خاوة، مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم رانا في السعودية، سخانة راني مديرها فيها حالة، معليش على ما نديروش الاعذار حبيبي. رانا في واحد البلاصة اسمها ارامكو. هذا بيز كامب، هذا يسكنوا فيه هنايا وين يخرجوا البترول. البترول راهو غير هنا الصحراء اللي يجبدوا منها البترول. فكنا في جولة ستيل تاعهم قاعد كي كاليفورنيا، موسيقى كاليفورنيا والنخيل طالع قدامك. فراني هنا مع صحابي احمد واحمد، دارنا تور. كيما قلت لكم البلاصه هذه كان يسكن فيها احمد كي كان صغير. احمد درك راه يسكن فيها هو كبير. بيبي والله شرفت. بالك انا نجي نسكن فيها وانا كبير. ان شاء الله شرفت خويا. ربي يعطيك خويا. يحاول يطلع من السعوديه ما يقدر، يا رب ان شاء الله يقولوا له امين. ممنوع تقعد عندنا، بس تقعد عندنا احنا نضيف. نقعد حراق والله لا يا شيخ، ما عليك، نحط لك مكيف ثلاجه. لا حراق يعني بدون وثائق. حراق بدون وثائق. عندنا حراق معنا بدون وثائق. ديروا لي الوثائق. انا احتاج سواق. حراق هو سواق. لا حراق يعني بدون وثائق، فانا احتاج سواق عادي احط على كفان. الله. او في الحقيقه وش ندير؟ في الحقيقه تكون نسافر. لا نسوي كومباني. خلاص اوكي، بيج كومباني. نخلطها بالكومبانيات. ايش ملك الدرون. ملك الدرون. كيف لو يعرفوا لي نقطه الضعف. جيب الصاعقه. بس ما جبتهاش، خفت. عندك صاعقتها؟ انا عيب. نعطيك اياها، نسلفك اياها. احمد وديني سينما الطفوله. سينما الطفوله؟ يلا. هلو. شو هذه احمد؟ كانت امي تجيبني هنا ونسبح احنا صغار ونحسها غميقه كذا. شوف والله لو تحط يدك ما توصل يعني كذا الناس كم خبيب والله. مسكين جا الشوق هذاك تاع الطفوله. كاين بيسين كبيره هناك. هذيك لا انا ما اسبح فيها. بصح وقت نسبحوا الان درجه الحراره تاعها 38. الحياة مغامرة، والناس اللي تسافر تعرف معنى هذاك الإحساس لما تدخل مدينة جديدة وما تعرف عليها ولا شيء. وش هاد الجدران والمنازل الغريبة؟ هيا احنا بديت نحس روحي صح في السعودية. تغرب عن الأوطان في طلب العلا وسافر، ففي الأسفار 5 فوائد: تفرج هم واكتساب معيشة وعلم وآداب وصحبة ماجد. وإن قيل في الأسفار ذل ومحنة وقطع الفيافي واكتساب الشدائد، فموت الفتى خير له من حياة. رانا في مكان اسمه فندق الكوت. الكوت باللغة تاعهم هنا معناها قلعة. هذه البلاصة عمرها أكثر من 250 سنة. شوفوا أصدقائي، في هذه اللحظة رانا راح نجربوا كثير من الأمور الجديدة. يقولوا لنا الحسا. جينا نجربوا واحد الحاجة هي روز إحسائي. حنا موالفين ناكلوا الروز بسمتي، زعما ما نهتموش كثير منين جاي هذا الروز. يعني إذا أي واحد طبخه يا إما يطلع عجين أو يطلع ناشف. في طريقة معينة للطبخ، ما أدري كيف. اسمها قال كاين طريقة معينة باش يطبخوه، ماشي نامبورت كي، مش أي شخص يقدر يطبخوا هذا الروز. راني جعت. أصدقائي هذا هو الرز الحساوي. بسم الله.
شوفوا سينما قوة ما بابا. بنين عنده واحد القو. وهذه هنا سلطة، هذه جريش، غنجربوا الجريش. واو والله غير بنين. لما نعرف الطعم تاعو سنادوك نقول لكم. زيد واحدة تخلطوا لي المشاعر. فيه حليب، شويه لحم، وفيه اللحم مرحي مفروم، بصل، واحد الطعم نعرفه ونسيته، فيه القرص. في نصيحة خبيبية تقول أنه مستحيل تحس روحك ابن البلد إلا إذا لبست لبسها، ولهذا قرر صديقي أحمد يلبسني الغترة البيضاء والشماغ السعودي. مستحيل أيضا تعرف طابع وتاريخ مدينة ما من غير ما تزور أسواقها الشعبية اللي محلاتها وحيطانها تحكي لك الكثير من القصص اللي مرت عليها، وخاصة هذا السوق الملقب بالقيصرية. لما تشوفه من السماء تعرف أنه رمز من رموز المدينة بحكم شكله وطابعه القديم والمميز. ولكن عرف هذا السوق حادث مؤلم جدا في عام 2001. تهمت ألسنة النار من كل الجهات وفقا شكله، والآن عادوا ترميمه بحيث خلوه يشبه كيف ما كان في الماضي، لأنه يعتبر أيقونة الأحسائيين منذ القدم. نظر على كيف كان تجار الأحسائيين يشتغلوا، محلات صغيرة بنفس الحجم لكن لكل تاجر لمسه الخاصة في البيع وكسب القوت. خوا المسجد هذا اللي ورايا اسمه مسجد جواتا. حسب المعلومات المتداولة انه هذا المسجد هو اول مسجد صلوا فيه صلاة الجمعة بعد المسجد النبوي. خلوا فيه يعني الطابع تاعو القديم. المساجد كلها القديمة اللي شفتها في المدينة المنورة عاودوا جدوها صبغوها كل شيء، لكن هذا شوف خلوه حتى بالطين والتبن هذاك الصغير. فانا حبيت نشوف هذا النوع تاع البنايات كيفاش بكري كانوا يبنيو في هذا الحر، كيفاش يستقبلوا المطر، كيف ما في ولا شيء فوق السطح. لكن الحاجه اللي شفتها انه مش عالي كثير. ما مانيش عارف كيف في الماضي كانوا قصار ولا هذا البلاط اللي عادوا يستخدموه طلع شوي في مستوى الارض، الله اعلم. انا على ما اظن انهم كانوا في الماضي هنا يستخدموا هذاك اللوح تاع الخشب تاع النخيل. للاسف جينا الباب تاعو فلقيناه مغلوق، فممكن يفتحوه فقط وقت الصلاه. احنا الان رانا نمشيو في الصباح الباكر نستغلوا الوقت انه الحراره كل ما يطلع النهار كل ما تزيد الشمس. سخانة شوية برك ما كانش بزاف. كيما راكم تشوفوا هنايا كاين هذا السوق القديم. شوف السيارة هذه كيفاش عاملينها فيه ستايل جميل جدا، فاشينها الرد وحاطينها هنايا في السوق. حتى الاسواق الاحسائية كامل بهذا الستايل ديال الباب تاعها مبني وفيها هذاك حديد في الوسط. ان شاء الله يكون عجبكم الكليب هذا صغير خفيف ظريف. راك تعرف عندي شويه موهبه في الراب، كنت صغير كنت نحب الراب يو من بعد اعتزلت تبت الله تاب عليك. الحين حشيش وعرج. كما راكم تشوفوا هنايا المكان هذا جميل جدا. الناس يجوا في العشيه يزهاو كل شيء، ياكلوا ستريت فود، يشريوا البسه، ينتقلوا مكان واحد اخر. يلا خوالي راني فوقها هنايا سفينه حساويه. في الماضي كان هذه المنطقه يسميوها البحرين، مش دوله البحرين، هذه المنطقه كلها كانت تسمى البحرين. نسيت ما قلت لكمش انها اكبر محافظه هنايا في السعوديه. كما راكم تشوفوا داروا ستايل هذا مليح بيان، كان البحر منه نقول لك شويه اجواء تاعهم فيري نايس. حاجه مميزه شدت انتباهي في هذه المدينه، النخيل في كل مكان، وين ما تدور تشوف واحة. فبعد ما تقربت لأهلها والكبارها قالوا لي أنها تعتبر جزء من حضارتهم وأنهم ما يقدروش يعيشوا بلا بها،
بحيث أن نكبروا معها والكل نخلع عندها حكاية معها، فكل ما يتهلاو فيها تعطيهم منتوج جيد في النهاية. أصدقائي كيما شفتوا رانا فوق واحد الجبل مش عادي خلاص، في مدينة اسمها مدينة الإحساء، ومدينة الإحساء هذه تعتبر أكبر واحة في العالم، 10% من المنتوج تاع التمور في الشرق الأوسط. وهذه الإحساء تعتبر هي البوابة تاع الربع الخالي. الربع الخالي هذا جاي جزء كبير من السعودية فيه غير ريمان. هذه الصحراء بالربع الخالي بخلوها من الحياة تقريبا، فهي من أكثر بقع الأرض قسوة من حيث الظروف المناخية، وما كانش اللي يستكشفوه مؤخرا وين بداو يديروا رحلات فيه. صحراء قاحلة خلاص. فهذا الجبل التكوينات الجيولوجيه تاعو شفت منها كثير انا في العالم، مثل كابادوكيا وين الناس بناو المنازل تاعهم، فالتربه تلقاها شويه مش صلبه، يعني تقدر تنقش فيها عادي، ممكن كيسيه منظر مش نورمال خلاص. وهذا الجزء اللي جينا منه هنايا الجزء الخلفي، اسمه وين يسكنوا السكان، دخلنا حنايا. رحلتي هذه فتحت لي عيني على بزاف حاجات. فالشعب السعودي أدهشني بطيبته وكرامته، غير يعرفوا أنك جزائري يفرحوا بك ويقابلوك بالأحضان. فلهذا كل شخص يظن أنه السعودية فقط حج وعمرة نقول له راك غلط، وما لازمش تحكم على أي بلد في هذا العالم حتى تزورها وتعيش مع أهلها. لهذا دائما نقول لكم سافروا فهنالك الكثير في انتظاركم. وشكرا لكم على مشاهدة هذا الفيديو، وما تنسوش تدعمونا بالنشر والتعليقات، لأنه كل تعليق بالنسبة لي شجعني باش نواصل وندير فيديوهات أكثر. إذا كنت سعودي أو من أي دولة عربية ننصحك تشوف هذا الفيديو على الجزائر، وإذا كنت جزائري ننصحك تشوف الفيديوهات السابقة تاعي في السعودية. تكملوا وما تنسوش تتابعوني على انستغرام.